صباح النور والياسمين الحبايب، صباحكم سعيد ان شاء الله يا ربي. اليوم ان شاء الله غنعمل لكم الروز كونتريز ديليسياس. عملت اول بلاطو اللي عملت معكم في القناه ديالي، اول بلاطو اللي بديت به وطلبوه لي نعاودو، ودابا ان شاء الله غادي نعاودو عده مرات. طلبوه لي نعاودو ودابا ان شاء الله نعاودو. نتمنى ان شاء الله يا ربي يعجبكم، واللي باقي ما شافو يشوفوا ويعجبوا ويقيسوا ويجربوا. كيجي كيحمق وسهل في التحضير وما فيهش بزاف ديال الحاجات، واللي بغى يعدلو يتبع هاد الريسيتا وكيجي كيحمق. ونتمنى على ربي يعجبكم ان شاء الله. ونمشيو بسم الله للمقادير. عندي هنايا كيلو د الروز وينو الكيلو على حسب الناس اللي عندكم في الدار. الا بغيتو تعملوا نص كيلو، نص كيلو، 4 كيلو، 4 كيلو، اللي بغيتو تعملوا 300 غرام، 200 غرام، اللي بغيتو تعملوا. انا عامله كيلو حيت حنا تبارك الله 7 بينا في الدار، ماشي في الدار دائما، ولكن اختي معايا وليداتها. كيلو ان شاء الله يجينا هو هذاك. كل واحد على حسب افراد العائله اللي عنده في الدار. عندي هنايا كيلو بسمتي، ها هو كتشوفوا امامكم. هذا غسلتو يبستو، عي كنغسلو، ما عملتو لا في الماء يشيخ لا حتى حاجه. عي غسلتو ويبستو مزيان من البارح، هو عندي كيبس. ودابا ان شاء الله ها هو فين هو امامكم. غنكب عليه غير واحد شويه الزيت ونقليه فيه واحد شويه ونعمل له الماء. 4 عندي كيلو كيدي 4 ديال اللامبات 250 مليلتر، وكنعمل 8 د الماء. ونتمنى ان شاء الله يعجبكم. عندي هنا واحد الكيلو د لانغوستين. عادي نعمل غنقشر النص بحال هيدا باش نعملو معاه، غنقشرهم هكذا وواحد شويه غنزين به ان شاء الله يا ربي. هذاك غير غنزيدو، انا غنزيدو صافي. عندي واحد 3 دفوس د الثوم محكوكين، هيدا محكوكين في هكاكا. عندي الجلبانه على حسب، الجلبانه والجزر على حسب. هي الصراحه كيعطي البنه مزيونه الجزر ولا الجلبانه. انا عامله هنايا 400 غرام ديال الجلبانه و400 غرام ديال الجزر. عندي هاد الحوت هادي حتى هي غادي نزين بها بحق. هادي عاود زيدت انا نحسن به الروز ديالي. الروز كيدي غير الجزر والجلبانه ولانغوستين. انا ولانغوستين زعما نسك ملي كنخلطوه مع التزيين. انا غنزينو، انا بغيت نزينو هيداك وصافي. كل واحد يخترع في الماكله ديالو كيف ما بغى هو وكيف ما رضى هو. وعاد كنضيفوا البيض هذاك حتى ناخر ساعه ونوريه لكم، حيت كيتعدل تناخر ساعه. ديك الساعه نوري لكم. انا ماشيه خطوه بخطوه ونوري لكم كل شيء ان شاء الله. ونتمنى تكونوا فهمتوني وكل شيء مفهوم. والاسمات الا ما قلتمش هما هادوك، ها هما كتشوفوهم بعينكم باش تعرفوهم. ها هما هنايا قدامكم. ما كيديش لي قامه مره، كيدي شويه ديال الفلفل اسود، وانا غادي نزيد له شويه ديال الكوزه عاود دي كزيده من عندي باش والمليحه والزيت. صافي ما كيديش كثر في الاقامه، ما كيعملوش فيهم الاقامه هادو بزاف، وكيجي غزال وبنين. ونتمنى تجربوه ويعجبكم ان شاء الله. ودابا بسم الله نمشيو لطريقه التحضير وتشوفوا معايا كلشي ان شاء الله. ونتمنى يعجبكم ان شاء الله بحول الله. ها هي الجلبانه ديالي امامكم كطيب لي. عملت غير شويه الزيت والملحه، ها هي فينيا، وها هي كطيب ان شاء الله باش نخلطوها مع الروز ونشوفوا الرويز ديالي كيفاش هو. ان شاء الله يعجبكم. ها هو طاب، شوفوا كيفاش كيجي تبارك الله. ها هو شوفوا هو سخون، ما نقدرش نحالي بزاف الحق. ها كتشوفوا، ها كيجي غزال الروز، كيجي حبه حبه. ها هو امامكم. هذا غير شويه الزيت، 4 ديال هذاك الروز. هو كيلو كيدي 4 و8 د الماء. الماء نقصت واحد النص د الكاس، عملت 7 ونص باش يزيد يبقى لي واقف. هيدا مزيان كيعجب، هيدا كيجي مزيون. ودابا ان شاء الله انا غنكمل الباقي ونوريه لكم ان شاء الله يا رب. ها هي الجلبانه ديالي طابت. دابا عاد كنضيف لها الثومه باش ما كتحرقش معاها. عاد كنضيف لها التسويمه ديالها. ها هي نحركوها واحد شويه معاها.
ثم محكوكه دغيا كطيب بحق محكوكه كتعطي الريحه اكثر من الطريفات مثلا. ها هي غير شويه وصافي. عندي هنايا واحد شويه ديال الابزار، ها هو غنضيفو هنايا شويه ماشي بزاف. قلت لكم هاد الاكله ما كيعملوش فيها بزاف اللقامه الكوزه، غير انا غنزيدها. ها هي عملت نويس مسكاده الكوزه، حنا كنقولوا الكوزه ولا حب الهيل وقيله شي حاجه كيقولوا لها بحال هيدا. نتمنى على ربي تعجبكم ان شاء الله. كتجي بنينه بزاف بزاف، واخا ما فيها شي لقامه بزاف جربوها. زيت البلديه، زيت البلديه، تويمه، شويه د الكوزه، شويه د الابزار. حق الكوزه انا كنزيدها، ماشي زعما نيتك ضروريه ولا شي حاجه بغيتو ما تعملوهاش ما تعملوهاش. ها هي طايبه دابا هذه. دابا غنضيف عليها هاد الحوت هذا عاود انا ضفتو عليها الصراحه، هذا انا ضفتو عليها على قبل بغيت نزيد لا شويه د البنه، قلت راه نضيفو. هادو لانغوستين ها هما، هذا ضروري كيتعمل في هذا الروز هذا. دابا ملي هذاك طايب، هادو كاملين طايبين، غير غادي نديهم ونجيبهم معاهم في هذاك مع داك نقليهم شويه، غير شويه ماشي بزاف، غير شويه هيدا حيت كلشي طايب، غير شي شويه. خليت واحد شويه كيف ما قلت لكم باش غادي نزين به، غير بغيت انا عاود نزينو بطريقه اخرى حيت فايت اللي عملت معاكم هذا، فايت التفصيل الاولانيه اللي عملت، البلاطو الاول اللي عملت معاكم ملي بديت وطلبوه مني الناس نعاودوا لهم، ودابا انا كنعاودو. نتمنى يعجبكم. بدلت له شويه ماشي بزاف، غير دابا في هذا الحوت هذا زيدتو، وفحال لانغوستين غنزين به شويه هيدا وصافي. دابا غادي نمشي نعمل البيض، وديك الساعه نيتك ملي نجي نخلطو نوريه لكم ان شاء الله. حبايب انا غنوريكم تروكيتو يا خور. اللانغوستين اللي قشرت زعما نيتك ما كنضيعوهمشي. كنبغي نبروفيتشارلهم. شوف ها هما ديك الرويصات كنعملهم في الماء يطيبوا. واش غنقول لكم، هاد المريقات هادو ديك الساعه ملي كيغليو طايبين غير كيغليو ويعاودوا كنحيدهم. ديك الساعه كنبروفيتشارلو. اما تعملوا الراوز بوحديتو تعملوا المرقه هادي، ولا مثلا تعملوهم سوبيطه، تعمل غير مثلا غير هاد المرقه هادي اعملي ليها شويه د الروز، غير شويه هيدا باش تجي بحال السوبه، وزيد لقامه شويه ديال الراوز وداك الشيء، وكتجي كتحمق ولذيذه. وكتشبر البيضات طيبهم في الماء وتقطعهم الطريفات وتخلطوا معاه، كتجي السوبه خفيفه في الدار. كتبروفيتشارلو ما كتسيبوش، كتستغل هاد الحاجات بحال هادو. انا بغيت نعطيكم هاد الافاده، قبلتوها تبارك الله، ما قبلتوهاش نتوما ورايكم. انا بغيت نقول لكم زعما هاد الريوس ديال اللانغوستين ماشي كنشبر ونسيبهم هيداك، حتى هما كنستافد منهم، كنغليهم في الماء ونصفيهم، وديك المريقات كنعمل بهم بزاف د الحاجات. تمرق بهم الطويجين د الحوت، تمرق بهم. انا قلت لكم تعملوا السبيطه د الحوت غير خفيفه هيدا، غير الروز والبيض صافي. الروز والبيض طايب في الماء مقطع طريف وحفينا د الروز على عينكم ميزانكم، بحال اللي غنعملوا مثلا الشعريه صافي. كيجيو الطاسات كيحمقوا شويه، تزيد شويه ديال الابزار وشويه ديال الخرقوم الشكنجبر. وإلا عندكم ديك الضامه د البنه كتطلقوها فيها عاود، ولا مغرفه إلا عندكم غبره. وكيجي المريقات كيحمقوا مع الروز والبيض، كيجي الطبيص المقنع وتقدر تتعشى بها مضخمه مع راسك في هذا الشتاء. ملي كيبدا الشتاء وبلا شتاء الحاجات بحال هادو كيعجبوا بلا شتاء. هذه واحد النصيحه وسمحوا لي الا تقبلتوها، زعما بغيت نقول لكم باش ما تسيبوهمش وصافي. راه المريقات ديالهم كيجيو غزله لذاذين، وهذا هو. وهذه غير ضيفتها هنايا نصيحه وشكرا. دابا وصلنا للبيض. ها هو عندي الزيت في المقله، وعندي هنايا 8 ديال البيضات، راه هما 8 ديال البيضات. دابا ان شاء الله غادي نخويهم هنايا هكذا بهذا الشكل، وخصني نبقى نخلطهم. هيدا
كاين اللي كيعمل هذاك اومليطه ديما كتخاف فيها اومليطه وكيقطع طريفات. انا ما كنعملش هكذاك، انا كنعملو كيف كيعملو التشينوس هكذا. كنخلطها هيدا، كنبقى عليها هكذا حتى كنساليها حتى كطيب لي، حتى كتكوخر كامله بالسبانيولا قلت لكم، حتى كتجمع مزيانه كامله. كنبقى عليها كامله هيدا هانتوما كتشوفوا هيدا، وانا معاها حتى كتشبر كامله هذاك البيض. كنعمل لها واحد شويه ديال الملحه طبعا باش ما تجيش مسوسه. هكذا وكنبقى نعس عليها هيدا باش ما كتجمعليش، ما خصهاش تجي مجموعه مقطعه طريفات. هيدا واخا تجمع نقطعها ما كاين حتى مشكل، شنو خاصها تجي مقطعه. نعمل 8 البيضات حيت عندي هذاك كيلو ديال الرز. اللي مثلا واللي كيعجبو البيض يعمل حتى 10، اللي كل واحد يعمل اللي بغا في الدويره ديالو وشحال ما بغا يزيد. وبالحق الا كان عندكم نص كيلو د الرز ولا 4 كيلو 5 د البيضات 4 د البيضات كل واحد. انا كنقول لكم هادشي ما فيهش القياس الصراحه، كيعملوا البيض ويسطا شحال ما كان. انا عملت 8 حيت تبارك الله كيلو د الرز باش عاود ما يجيش غير الرز بوحديتو. ها هي شوف كتجمعت. دابا كنبقى نقطعها يا ناعم بهاد المغرفه ديال هذه اللي كتشوفوا معكم، كنقطعهم هيدا حيت المقله صافي. هيدا دابا طايبه كتشطح بوحده المقيله، ودابا ان شاء الله يا ربي صافي غادي نبدا نخلط ونوري لكم ان شاء الله. صافي ساليتو دابا غنخلطها وصافي، ونتمنى تعجبكم ان شاء الله وتكون عند حسن ظنكم. وانا غنخلطو ونوري لكم ان شاء الله. طيب ها هو الرز كونتريز ديليسياس باللي بغيت انا قدمته هيدا، وان شاء الله يا ربي يعجبكم. وها هو امامكم كيجي كيحماق، وجربوه ان شاء الله ونتمنى يعجبكم. انا ضفت له شويه التزيين هيدا بهاد لانغوستين، وضفت له هاد الحويتات هادو، وانتوما عينكم وميزانكم نعملوا اللي بغيتو. تقدروا تنقصوا تقدروا تزيدوا، كل واحد على حسب اللي يقدر يعمل. ونتمنى يا ربي يعجبكم، وما تنسونيش تشجعوني وتساندوني وما تبخلوش علينا. عملوا جيم شاركوا، وشكرا على المشتركات، واللي بغى مرحبا به حتى هو شكرا، حتى هو شكرا على شله. واللي عمل مزيان واللي عمل قبيح عندي انا الاذواق متفرقه، وكل واحد يعمل على حسب ضميره وعلى حسب اللي يبغيه هو وعلى ذوقه. الا ما عجبوش ما كاين حتى شي مشكل، واللي عجبو عاود حتى هو مرحبا به. وشكرا بزاف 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 على المشتركات اللي كيدخلوا جداد، كنشكركم من كل قلبي، جزاكم الله. ونتمنى ان شاء الله الشيوات ام سليمان يعجبوكم. ما تنسوش عندي في الفيسبوك امي دير وعندي في انستغرام ما بغاتش تخرج لي. ونتمنى يا ربي تعجبكم وتابعوني، وشكرا بزاف بزاف. ونبيسوا الحبايب وفي شهيوات ام سليمان اللي مجا. نتمنى المزيد يعجبكم يا ربي. هذا الطبيصه اللي عملته دابا عاودته، نتمنى زيد ضفت له حاجه اخرى، ونتمنى يا ربي يعجبكم ان شاء الله، ويكون عند حسن الظن ديالكم. ونبيسيتو ونالحبايب كاملين فيما كانوا، وشكرا بزاف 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 بزاف. وفي شهيوات ام سليمان ماشي